نلعبو الشبيبة، ندو 3 points باش نجيب الشيف باش نغلب. شو تقول الجمهور؟ الجمهور نغلبو ان شاء الله، نغلبو الشبيبة بقوة بقوة. الجمع هذه عمرو ستار، الجمعة هذه الشعب ستار بقوة بقوة. شحال نغلبوا؟ 2-0 2-1. الشيخ بقدور ما كيتزوج. شكون؟ الشيخ بقدور. ايه؟ هما بجوج. ايه؟ 0 1 0. طيح انفراد بيناتي. كنا مضغوط عليكم. ندوي سي ولا ندوي هذا. نقول لكم نغلبوا الشبيبة، نغلبوا 1 0. راس دارون خطر الزوجة. 2 0 1 0. نغلبوا الدعاء مليح، هذه حاجة قليلة. المهم 3 points. طلبوا بالدعاء هنايا. المهم 3 points. طلع بعلي الله، صلى بعلي الله وطلعنا نعوض بعلي الله. والحملة نديروها مع الشبيبة. حملة فلسطين. جمعة في الحملة هذه، حملة فلسطين. في ميشيل. في ميشيل وبوخ. بقوة بقوة. الشعب تاعنا فرحوا. ربي علي الله، ربي علي الله. وربح بالشبيبة بقوة واحدة قليلة، c'est bon. نربحوا شنو ربي، نربحوا الشبيبة. استاذ عمر، استاذ تاعنا في محمد مسلكك عمر. هذا قليلة، c'est bon. نربحوهم. نربحوا الشبيبة، نديروا طوافة، 4 قضايا، 5 قضايا، 5 قضايا، نديروا طوافة. تحية الجمعية. نربحوهم، ربي على الله. viva مدوار، viva مدوار. ربي على الله، ونربحهم. نربحوا الشبيبة، الله يسلم نغلب. 2-0 1-0. كلهم viva مدوار. الدعاء. كلهم. c'est bon. viva مدوار. هذا قليلة، نربحوا الله. وين هذا فلسطين؟ ربي ان شاء الله ربي نربحوهم، نفرحوا الشباب تبعنا قوة بقوة بقوة. اي صحيح.